السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نكملوا الدرس ديال ماشي الدرس خدمة التمارين ديال الوزن والكتلة، ونديرو تذكير ديال الدرس ديال الوزن. اذا اول حاجه خصنا نعرفو شنو هو الوزن وشنو هي الكتله وشنو العلاقه اللي بيناتهم. هذا هو الهدف ديال الدرس ديال الوزن والكتله. اول حاجه نبداو بالكتله. الكتله عرفناها في السنه الاولى اعدادي بان هي عباره عن كميه الماده، يعني تقول شحال عندي ديال الماده او شحال عندي ديال الذرات او عدد الجزيئات اللي كاينين في واحد الماده معينه باش هي اللي كتعطينا الكتله. اذا هنا الكتله كتتعلق ديما بكميه الماده، وهي واحد المقدار ثابت. مثلا خدينا واحد 5 كيلو ديال البلاستيك، 5 كيلو ديال البلاستيك على في كوكب الارض. واخا ندير القمر يبقى 5 كيلو ديال البلاستيك، يعني ندير المشتري او المريخ يبقى 5 كيلو ديال البلاستيك. اذا هنا الكتله وهي واحد المقدار فيزيائي ثابت وقابل للقياس، يعني مقدار ثابت قابل للقياس يمكننا نقيسو بواسطة الميزان. ممكن يتغير حسب المكان أو حسب الارتفاع. إذا هذا بالنسبة للكتلة. الوزن هنا نذكروا شنو هو الوزن. الوزن هو القوة المطبقة من طرف الأرض على الأجسام. إذا هذيك اللي كنا نقولوا الجاذبية، كنا نتكلموا على الجاذبية أن جميع الأجسام تنجذب نحو الأسفل. إذا هذه الجاذبية اللي ذكرنا نسميوها وزن الجسم، يعني التأثير ديال الجسم عليه. وكيفاش يمكن لنا العلاقة بين الجسم وزن الجسم والكتلة؟ استعملنا واحد العلاقة، قلنا أن بي يعني الوزن الجسم كتساوي هي الكتلة مضروبة في شدة مجال الثقل. هذا درناها في الدرس. إذا هذا العلاقة بين وزن الجسم والكتلة، هذه العلاقة اللي استعملنا في الدرس. إذا نخدمو واحد جوج تمارين. التمرين الأول غندويو على القوى بصفة عامة وبينهم وزن الجسم كقوة مطبقة من طرف الأرض، والدرس الثاني غنديرو فيه الحسابات على حساب العلاقة بين كتلة الجسم والكتلة ووزن الجسم. إذا عندنا التمرين يمثل الشكل الأسفل جسما صلب S كتلته M معلق بطرف خيط الدينامومتر في النقطة A. إذا هذا هو الشكل اللي عندنا. إذا هنا عندنا الشكل، عندنا هنا الدينامومتر إما كيلقى هذا الشكل هذا الدائري أو نلقى الشكل العادي اللي كتشوفو بحال هكا. إذا إما كيلقى هذا الشكل هذا إما نلقى هذا الشكل هذا. إذا حنا نخدمو على الدينامومتر الدائري في هذا الشكل هذا. إذا عندنا جسم S، جسم صلب S عنده واحد الكتلة معينة ومعلق بواسطة خيط دينامومتر وكيتلاقاو في النقطة A. إذا الأسئلة اللي عندنا السؤال الأول: أجرد القوى المطبقة على الجسم S. السؤال الثاني: حدد مميزات القوى المطبقة على الجسم S علما أن لها نفس الشدة. إذا هنا هذا حد مميزات القوى اللي حددنا في السؤال الأول. وثالثا: مثل هذه القوى معتمدا سلما مناسبا. إذا أول حاجة نعتمد على السؤال الأول. إذا جرد القوى اللي غنعطيها في الأول هي اللي غدير المميزات وهي اللي غادي نمثلها على الشكل. إذا نبداو التمرين. السؤال الأول: جرد القوى المطبقة على الجسم S. إذا أول حاجة كنبدا كندير قوة التماس. إذا هنا كنحددو التماس عاد القوى عن بعد. قوة التماس كنمشي هنايا فين المجموعة المدروسة هي الجسم. إذا شكون كيقيس الجسم؟ هنا كيقيسها الخيط. إذا الخيط له تماس مع الجسم في النقطة A. إذا هذا تأثير تماس مموضع. مادام تماس مموضع إذا هنا هذا تأثير تماس. إذا هنا القوة كنسميها القوة F متجهة المطبقة من طرف خيط الدينامومتر على الجسم S. إذا هذه قوة التماس. واش باقي شي جسم آخر كيقيس لي الجسم S؟ ما كاينش. إذا هنا نكتفيو بهذه القوة اللي عندنا. ندوزو للقوى عن بعد. شكون كيأثر على الجسم عن بعد؟ مادام تكون عندنا جسم معلق إذا كاين تأثير ديال الخيط مثلا معلقو. وشنو كيدير؟ إلا قطعت الخيط
حين قطعت الخيط الجسم غادي يهبط نحو الاسفل. اذا هنا نستنتج ان هناك تاثير الارض. اذا هنا تاثير الارض كما ذكرنا في الدرس كيكون واخا يكون الجسم في حاله توازن او في حاله سكون، راه كاين تاثير الارض سواء في حاله سكون او في حاله حركه. اذا هنا القوه اللي كتاثر عليه البعيد على الجسم هي القوه المطبقه من طرف الارض اللي سميناها وزن الجسم. اذا القوه بي متجهه وزن الجسم. ديما وزن الجسم كنعطيها الحرف بي، لو بوا بي متجهه. اذا هذا بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني، حدد مميزات القوى المطبقه على الجسم اس علما ان لهما نفس الشده. اذا مادام لهما نفس الشده، اذا الشده المسجله في بواسطه الدينامومتر. اذا نبداو بالقوه الاولى، القوه اف متجهه، نحددوا المميزات ديالها، ندوزو للقوه بي. نقطه التاثير، اذا كنعرفوا نقطه التاثير هي النقطه تاثير الجسم المؤثر على المؤثر عليه. اذا بالنسبه للقوه اف هو تاثير الخيط على الجسم. فين كيتلاقاو ليا هنا في نقطه واحده. اذا تاثير الخيط على الجسم يتم في نقطه واحده، وبالتالي هذا يسمى تاثير تماس مماضه. اذا نقطه التلاقي او التماس بينهما هي نقطه التاثير. اذا هنا نسميها نقطه أ. خط التأثير، إذا هنا خط التأثير كنشوفوا المفعول ديال القوة فين كاين. إذا هذا الخيط هذا هز الجسم نحو الأعلى. إذا وفق واحد الخط مستقيم أو خط مستقيم عمودي. إذا هنا الخط التأثير كنديرو بلون مغاير، إذا نديرو بلون مغاير. لأن هذا هو خط التأثير ديال القوة المطبقة من طرف الخيط على الجسم. إذا هنا حددنا خط التأثير، إذا هو المستقيم العمودي المار. كنحددو المار من نقطة التأثير، النقطة المار من أ. منحى، إذا كنشوفو المنحى ديال القوة. إذا الخيط شنو كيدير ليا الجسم؟ كيجرو نحو الأعلى. إذا شادو مخلاش يسقط نحو الأسفل، وبالتالي نقول أن المنحى من أ نحو الأعلى. إذا من أ نحو الأعلى. الشدة، إذا شكون كيسجل لي الشدة؟ هو الدينامومتر. إذا كنمشي للدينامومتر كنشوفو القياس هنا وكنشوفو الوحدة. ضروري خاصني نشوف الوحدة اللي كاينة هنا ونشوفو الأرقام. إذا عندي 1 2 3 4. إذا هنا الإبرة كتشير ليا القيمة 3. إذا الشدة ديالو هي 3. إذا كناخدو الحرف ديال القوة، مثلا عندي اف متجهة، كناخدو اف بدون متجهة تساوي 3 نيوتن. إذا هنا حددنا المميزات ديال القوة اف المطبقة من طرف الخيط على الجسم. نشوفوا دابا وزن الجسم، القوة المطبقة من طرف الأرض على الجسم. إذا مادام هي قوة عن بعد، فنقطة التأثير هي مركز ثقل الجسم. إذا مركز الثقل هو هذا، مثلا يكون عندي شكل اعتيادي بحال هذا مربع. إذا تلاقي القطرين، إذا هي هذه النقطة هذه هي نقطة التأثير. إذا مركز ثقل الجسم، ممكن نكتبوا هنا النقطة جي. خط التأثير، إذا الأرض كتجر نحو الأسفل، إذا قطع الخيط ديما يهبط نحو الأسفل وفق واحد المستقيم عمودي. إذا هنا نقول أن خط التأثير هو المستقيم العمودي. يمكن أن نستعمل الرأسي، العمودي أو الرأسي المار من نقطة التأثير ديالو هي النقطة جي. إذا من نقطة جي. المنحى،
قلنا ديما المنحى ديال القوة المطبقة مثلا في الأرض يعني وزن الجسم ديما نحو الأسفل، لأن جميع الأجسام تنجذب نحو الأسفل. إذا هنا من جي نحو الأسفل. إذا ديما القوة كتبدا من نقطة التأثير، البداية ديالها من نقطة التأثير. كيبقى لنا الشدة. إذا قلنا لهما نفس الشدة كما ذكرنا، لهما نفس الشدة. إذا هنا اف تساوي 3 نيوتن، إذا هنا كذلك بي كتساوي ليا 3 نيوتن. إذا هنا حددنا المميزات ديال القوتين اف والقوة بي. ثالثا مثل هذه القوة معتمدة سلم مناسب. إذا تمثيل القوى، أول حاجة اختيار السلم. إذا كنختار السلم مثلا عندي 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن، إذا شحال عندي القوة الشدة؟ عندي 3 نيوتن. إذا هنا 3 نيوتن. باش نستعمل واحد باش نعرف شحال من سنتيمتر خاصني، 1 مضروب في 3 هي 3 مقسوم على 1 هي 3. إذا خاصني 3 سنتيمتر اللي غادي نستعمل باش نمثل القوة ديالي. كيفاش كنمثلو؟ إذا كتاخدو الألوان المغايرة. إذا نبداو من قوة اف، نقطة التأثير. من تبدا؟ من أ. خط التأثير يعني فين جينا المتجهة وفق هذا الخط، هذا خط التأثير. المنحى من أ نحو الأعلى. إذا من أ غنمشي نحو الأعلى. شحال غنمشي؟ 3 سنتيمتر. إذا هنا نحددو 3 سنتيمتر. إذا هنا ونكتب القوة F. إذا من أ نحو الأعلى 3 سنتيمتر. القوة B يعني وزن الجسم، عنده مركز الثقل ملي كيبدا مستقيم اللي غيحمل الحامل للمتجهة والمستقيم للعمود المرمجي، ومن جي نحو الأسفل شحال؟ 3 سنتيمتر. إذا نبدا من جي نحو الأسفل 3 سنتيمتر. ونسميها قوة بي. ومن الأحسن يكونوا الألوان مختلفة، مختلفين باش نحددوا كل قوة على حدة. إذا هذا بالنسبة للتمرين هذا. إذا سالينا التمرين، ندوزو للتمرين آخر.